فراغ. مثلما قلت لك يا حبيبي، لست سياسية ولم أكن يوما، لكنه الفراغ الذي تركته في قلبي برحيلك لم يكن يصلح إلا مساحة لعرض الأخبار واحتواء نهر الدم الجاري في مقلة الله. نبيذ، أعصرني على مهل، اسكبني بخفة وتريث في شربي. كلما صبرت علي وصلتك آهتي معتقة، تكفي ليثمل نصف العالم. حرب، الرجال يقررون الحروب والنساء تعيش على أنقاضها. سنصح يوما على كوكب من النساء، واحدة لا تشتهي الأخرى إلا من أجل عطر خلفه رجل على عنق إحداهن. تحالف، كرهتهم، أصدقاءك لأنهم يشغلونك عني، وأمك التي تعرف أكثر، أباك الذي حلمت أن أقلد صفعاته على خدك، أخوتك وهم يشدون الأنفاس لارتقاء مجدك الواهم. كل طفل ليس مني حملته بين ذراعيك وتلوت أحلامك في مسامعهم كأذان مبكر، وطمأنت بها نهوداً أرقها الانتظار. كل متاهة فتحت شفريها بأصابع أكلها جوع السنين، كل ندبة رسمتها بمشرة غادر أعلى رغبتي فيك، كل فتق رتقته كسد عالي بيني وبينه، كل يسمينة غفوت تحتها لتنفض عنك غبار أنفاسي، كل زائر غريب انتحل انتصابك في، كل اسم مستعار اخترته لك كي تروض عيني على رحيلك، كل دائرة حمراء رسمتها بإصبعك حول صدغي، كل من كرهتهم يا حبيبي في غيابك أصبحوا أصدقائي.